هوريكم دلوقتي اخر يوم امتحانات ليا كان ماشي ازاي. اسمه لول السريع، اسمه لول ايوه صحيت الساعه 2 وعملت قهوه عشان ابدا مذاكره، والفجر ادم فقمت صليت السنه بتاعته بالمره، يعني هي ركعتين فكلها 4 ركعات يعني، وكملت مذاكره على السرير، وانا اصلا قليل جدا لما بعمل كده. أسوأ قعدة للمذاكرة وتشجع للنوم جدا، بس أنا ظهري مموتني. وهنا كانت انتهت جميع حلول المذاكره، فقمت بقى بصمج الاسئله، واول سؤال حليته كان غلط. بسم الله ما شاء الله عليا. آخر كوباية قهوة في آخر يوم امتحانات. بعدين قمت لبست بسرعه جدا وقعدت اكمل حل الاسئله. يا رب أنا عايز أفتكر الكلام ده لمدة 3 ساعات، بس 3 ساعات. والمعلومات اصلا ما ثبتتش في دماغي، بس على الله بقى. يا رب الدكتورة تغلط وتجيب نفس امتحان السنة اللي فاتت، بس يعني يكون بنفس ترتيب الإجابات. والمواصلات للمنصورة كانت رايقة لأول مرة في حياتي تقريبا، ورجعت تاني في المواصلات وقبل الامتحان. يا ابني بطل عبط يا ابني. انا عايز الحته بتاعت البروبانولول والبندولول. اسمه لول السريع، اسمه لول أيوة. السريع. لو ما غششتوش شكلك علقة موت قدام الشارع. والامتحان الحمد لله كان حلو وكله كان طالع مبسوط. انا اللي زاولتني الحته بتاعت اللي هو رينج بلاد بريشر دي، اللي انا مش عارف هو الضغط واطي وعايز اعليه ولا هو عايز يوطي الضغط. هو انا ببيع بيرفيوم اونلاين وكده، هو كان بيشتري مني من سنه وما جابهمش. يا لهوي. وخلصنا الامتحان ورحنا كلنا بنحتفل بقى، الامتحانات خلصت يعني وبتاع. أهم حاجة الدايت، أهم حاجة ده أهم شيء. دي لسه جايه بقى يا اسطى دي كده مش بتاعتنا بقى، مش بتاعتنا. مش هناخدها على مروحين. وانا راجع شفت فيديو يوتيوب كان بيتكلم عن الكارديو، ورجعت صليت العصر في الجيم واتمرنت على طول، وخدت تمارين الكتف سريعه قوي، وكنت اصلا مستعجل عشان ما اتاخرش على ميعاد دكتور السنان، والحمد لله لحقت ميعادي. ورينا بقى الايه المستقبل الجميل اللي مستنيه. اوريله كيف بقى. ودرسي ده اصلا كان عايز يتحشي بقاله بتاع 8 شهور كده مثلا، يعني في اسناني وسايب سناني بايظه ما شاء الله عليا. وطلعت شفت جده عشان ما كنتش شفته اصلا من قبل الامتحانات، وصليت المغرب. بعد كده طلعت على مول طنطا مع انور. أنا اتكررت فيها كذا مرة على فكرة، والله اتكررت فيها كذا مرة. كلنا بقى وظبطنا الدنيا، ورجعت قريت ورد القرآن بتاعي، وكده تقريبا خلصت معظم التاسكس بتاعت اليوم. وبس كده، ده كان اول يوم في الاجازه. المفروض بقى دلوقتي هدخل انام عشان رايح بكره باذن الله معرض الكتاب. لو الفيديو بقى عجبكم بتتفرجوا على اليوتيوب ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب والحاجات اللي تحت دي، ولو بتتفرجوا على فيسبوك ما تنسوش تعملوا لايك للبيج، وهتلاقوا الانستجرام بتاعي موجود تحت لو حابين تابعوني هناك، واشوفكم تاني قريب. يلا سلام. هم عاملين حساب الاربعه هياكل الاثنين، هياكل مفيش اثنين هياكل كل ده. انا عاملين سي ايه 4 كده 4 سي. يا ابني الحاجات دي مصمومه في الكتاب، انت ما صورتش. يا اسطى بس بقول لك ايه، يعني هو مثلا قاعد يقول على الامراض دي ما تجيش، فانا بتاعت الزهايمر دي ما قريتهاش اصلا.